قولي لي يا اختي، هو صحيح الرجاله لما بتكبر عقلها بيصغر، ولا دي حاله مخصوصه بس لابو سيد؟ الراجل يا اختي يقوم من الصبحيه. يلا يا بامبا بقى اصحي عشان عايز اخرج. طب قول يا صبح، رايح فين على الصبح يا دي الراجل؟ رايح السيمة يا فتاح يا عليم. هروح فين يعني؟ هروح فين على الصبح يا بامبا؟ وانا عارفه يا اخويا، ما انتوا كده يا صنف الرجاله ميه من تحت تبن. وبعدين بقى رايح الشغل يا بامبا. ارتحت بقى؟ لا مرتحتش. طب عن اذنك عن اذنك اهو بشوف حالي عشان اخرج. ومستعجل قوي كده ليه يا ابو سيد؟ بقول لك رايح الشغل. وهو اللي بيروح الشغل يبقى الضربه مستعجلها قوي كده؟ عجايب، هي اسطوانه كل يوم اسطوانه ما بتخلصش. ما قلت